وهلا انا واحمد بالمسبح الشتوي مثل ما شايفين البخار. الوجه بارد ومن تحت سخن، والله من هون انفي صار مثل الثلج. اي والله. شوف شلون تطلع البخار بيطلع، كثير حلو والله. هيا ننزل تحت الماء يلا. إنها فاكهة التنين، هاي فاكهة التنين بتفتحوها من جوا بتصير لونها مثل الدم هي، يعني بس تاكلها بتصير تنين، حتى بتشوك والله مدري شلون. هذا أخي محمد عم ينكوش، شايفينه صورني وأنا ماني منتبه. يا مغامرين، مين بيعرف هذا لحم شو؟ حصان. لحم حصان عم يقول لي أخي محمد. حصان؟ لك مو حصان، هذا خنزير. هذا حصان متحضر. حصان متحضر بيشبه الخنزير. شوفوا هذا لحم بقر مع خنزير، يعني اثنين بواحد. وهذا لحم دجاجة. اوه شايفين؟ بس نحن ما بناكل منها. شوفوا نحن شو جايبين. يلا لا شوكولاتة وموكولاته كله، ما في لا لحوم وبوظة. روح صور هناك انت بقى، الحقني. وين؟ روح صور الحقني. ما بدي اصور، ضرو معك. خايف يسرق العرباية يا اخوي، مشان هيك كامشها.